جيت على محل ابو قلت هذه إن مرة حلو انه عنده منتجات ايكيا يعني. تنفع للضرب. شوفوا تحسين فرت فيه من يوم الدواليب. طبعا حقت يا اهلا وسهلا فيكم في دي اليوم. كيف حالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بالبداية راح اتكلم عن موقع بيفايا واوريكم ايش اخذت منهم. طبعا هذه يمكن رابع مرة اسوي معاهم تعاون. يجي مع كل بوكس طريقة التنظيف عشان تحافظون عليها. اللي يميز شوزاتهم غير انها جدا مريحة، مصنوعة من بلاستيك معاد تدويره، وحتى بوكس الشوز. اول اختيار كان شوز رجالي اخذته زوجي. طبعا قبل ما اسوي اديتنج للفيديو جرب الشوز وراح فيها العمل، وهنا كنت بصورتها يوم جاء من العمل يقول مرة مريحة. ثاني اختيار أخذت لي أنا بعد شوز. أول مرة أجرب من عندهم شوز، دايما أخذ فلات وقد أخذت بعد زي الكعب. بس اللي لاحظته صراحة بالشوز إنه كان مفترض أخذ مقاس أكبر من اللي عادة أخذه بالفلات. يعني مقاسي اللي أستخدم فلات تمام علي، لكن حسيت إن الشوز كان ضيق شوي، فأحسن تاخذون أكبر من مقاسكم. بس إني جربت لبسته وكان صراحة مرة جميل باللبس ومريح بعد. طبعا أخذت يعني لبست معاه الشراب اللي يجي شوي قصير، بس صراحة ما كان أفضل لو إني ما أخذ مقاس أكبر. ثالث اختيار كان فلات، مرة عجبني لونه، شكله مرة جميل وأنيق ومرة مريح باللبس. وأصلا يعني عندي مرة كثير فلاتات من عندهم، مرة أحبها ومريحة باللبس وأشكالها أنيقة، وأغلب الأنواع تتغسل بالغسالة. رابط القطع بحط لكم إياها تحت بصندوق الوصف، وهذا كود خصمي يخصم لكم 15% من قيمة مشترياتكم. جيت محل 10 and 5، مدحوا لي كثير. عندهم هنا المباخر ما شاء الله أشكال وأنواع. عجبتني هذه بعد أشكالها حلوة. هذه اللي عجبتني، في منها لون بني بعد مرة حلو. بس نبهتني أمي على نقطة أن كذا تنفتح. مشكلته هذه إن ممكن وانت شايلة ذي تطيح الجمرة على ايدك ولا على الأرض ولا شيء. بعد مع الأطفال هي عملية مرة حلو إنه عندهم منتجات إيكيا. يعني مثلا هذه النبتة، هذه حقة الصابون، وهذه عاد معروفة. هذول بعد حقة دورة المياه وانتم كرامة. هذا اللي قالوا عليه حق الأكل. اي هذا ميزان أكل. كم؟ 11 ريال ونص. الأشياء أصلا كلها هنا ما بين 5 إلى أتوقع أغلى شيء 11 ونص. مرة عندهم أشكال حلوة. هذا اسم المحل 10 and 5. هنا بعد عندهم اللمبات. هذه الساعة. تشوفون هنا كلها منتجات إيكيا، حتى هذه الأكياس. هذه أتوقع أنها نفس فكرة الإسفنجة السحرية اللي كنت أخذها من أمريكا. كنت أستخدمها كثير للجدار، إذا شخبطوا عيالي على الجدار، على البقع الصعبة، كل شيء. زي هناك اسمها إسفنجة سحرية، هنا حاطينها الإسفنجة المدهشة. شوفي اللي في القديمة اسمها الناعمة. اللي في القديمة هذه تخلي القدور كلها. حسبت هذه ماركة يوم طلعت الكياس، حسبتها ماركة شكلها. مرة كيوت. هذه حقة الآيس كريم للأطفال، مرة حلوة وحجمه بعد حلو. ودي أجرب أسوي آيس كريم بالزبادي. حقت الأحواش تذكرينها بالحوش حقك؟ زي صناعي. الله بيضاوي على ثقيل. حلوة نفس حقتي اللي كانت عندي بقماش، فيها قماش يعني. زنبيل اسمه. هذه مرة حلوة، كانت عندي تذكرينها. مستطيل يعني. بعد فيها كذا شكل، شفتي؟ هذه مرة حلوة. هذا قسم مرة حلو، كله منظمات. في الأشكال الشفافة، في الأشكال اللي زي كذا ملونة. من هذه تيجي كذا مرة مقسمة أكثر من شكل. غطا بعد مرة حلوة. طبعا هذا أول ظهور لأمي، منورة فلوق يا ماما. إيش رأيك يما؟ أخذه؟ إيش رأيك؟
الشكل صراحة يعني هذه الأشكال اللي تجي مخمل مرة حلوة، هذه مرة حلوة المناشف. حتى الطرح أحس تنفع للطرحة، تنفع للطرح، تنفع للمناشف، تنفع للضرب. هذه نفس اللي تو حقت إيكيا، حتى شوفوا مكتوب عليها إيكيا، إيكيا إيكيا كله نفس المعنى. باخذ لي واحدة، هذه نفس اللي كانت عندي من فوردين، وهذه بعد بس شكلها مختلف. هذا على أساس إنه فنجان، هنا بالصورة واضح كأنه فنجان بس كذا. شوف شلون حجمه، يعني بالصورة صح بس بالواقع لا. هذا كان مرة عجبني بأمازون. كم جن نفسه؟ ايه حق اسبريسو، والله ناسية، بس هنا سعره أتوقع ب5. في منه حجمين، هذا اللي حاب يتفنن من قهوة. في هذه الأشكال، هذه العلب اللي من إيكيا دائما أحب أستخدمها البهارات، موجودة عندهم، حلوة هذه مع بعض، حجمه حلو. في هذا الحجم بس مرة صغير. هذه حلوة تجي مع الملعقة. يا عمر ياسر، عمر ياسر. هذه على بهارات بعد، هذه كلها أتوقع حقت زيت. حلو، أمشي مش هذه فكرتها حلوة، نفس فكرة الإسفنجة. شوف هذه قال له قطع لك إياه تقريبا صح؟ لا زي كذا تلفينه الظهر أنتي ولا إيش؟ مرة متعبة، قطع لك مرة مو بعملية، أحسها متعبة. شوف حسين زين. بس نواف أخضر باع. هذه 10 ما بس باخذ تيشيرتات العيال اليوم الوطني، تبيع قدام 5 التوفير في هذا الشكل، ذكر مشكل في أكبر. جيت على محل أبو 5 للتوفير، حلو للرز. هذه من عند نفس حالتي، لازم أخذ من تحت. حاطة نظارتك هنا، أتذكر صار لي موقف زي كذا حطيت جوالي. ايوه نسيته بس الحمد لله تذكرت ورجعت قبل ما نبعد يعني عن المحل. نعم هذا حلو كبير مرة، انت ذوق سبحان الله. عمره عزيز لي، مليان أشياء اليوم الوطني، أشكال أكواب بعد. تنزيعات، حتى الماسكات خاصة باليوم الوطني، نبطات. هنا عندهم بعد تيشيرتات بس أشكالها مختلفة صراحة، الأشكال اللي كانت برا أحلى. هذا نوع جديد نفسه. باخذ اسفنجة سحرية بس أول مرة يعني أشوف الأنواع، فما أدري إذا في فرق في هذا النوع في هذا وهذا، أتوقع ما يفرق، فباخذ هذا. هذه المقسمات اللي اشتريتهم أمس، بردت فيهم اليوم الدواليب. أخذت هذا بعد من إيكيا، حطه زي كذا بالدواليب بالأدراج. حاليا بسوي الدواليب بعدين الأدراج. أول شي ببدأ فيه دولاب المعلبات والأكل لأنه مرة حوسة، وبرتبها الحين على السريع. طبعا زي ما راح تشوفون ما حسبت صراحة حساب كل شيء من ناحية المقسمات، من ناحية الرول اللي ينحط على الدواليب. يوم رحت أصلا ما كان يعني ببالي وش أحتاج وش ما أحتاج، كنت بجيب يعني كمية بسيطة مبدئيا، بشوف وش اللي ناقصني وش اللي أحتاجه، وبعد كذا أرجع مرة ثانية عاد وأخذ. خصوصا يعني أبو 5 مرة قريب من بيتي، حتى إيكيا مو مرة بعيد من بيتي. هذا الرول صدق يعني ما كفى إلا رف واحد تقريبا، فأحتاج كمية منه كبيرة لأني بيستخدم كل الدواليب مع الأدراج. أما بالنسبة للمقسمات لا الحمد لله يعني كفت كل اللي أحتاجه هنا بالدولاب، وأنا أبيهم بس للدولاب هذا. لكن دواليب
شو اسمه الكاسات والصحون وهذه الأشياء أبي أخذ لها اللي تجي زي اللي كانت عندي بمطبخ القديم، كأنها تضيف رف، عرفتوها؟ هذه إن شاء الله بعد باخذها. فبس أجيب كل الأشياء بكمل إن شاء الله ترتيب الدورية بالمطبخ بفيديو ثاني. وهنا نظفت الأرفف، بعدين حطيت فوقهم هذا اللي فرشته، وبعدها بديت أوزع الأشياء بالمقسمات. استخدمت منظفي المفضل، وأخيرا طلبت من أهير وصلني. صراحة جربت كثير منظفات من محلات ب5 أو سوبر ماركت، ريحتها مرة قوية، فأنا أفضل خصوصا لما أكون أنا اللي أنظف أني أستخدم هذا المنظفات اللي تكون ريحتها مرة خفيفة وما تتعب الصدر. المنظفات الثانية العادية موجودة عندي، لكن أخليها يعني العاملة إذا هي راح تنظف، وطبعا دورات المياه وانتم بكرامة. وهنا بديت أفرغ البذور الشيا والعدس بعلب، لأن صراحة مرة ما أحبها تكون بأكياسها، تتكبكب بسهولة وأحسها ما تتخزن زين. واستخدم طبعا علب قزاز، هذا أهم شيء بالنسبة لي. ما عدا المكرون هي الوحيدة اللي استخدم لها علب بلاستيك، لأني أحتاج لها علب يكون حجمها مرة كبير فتكون بلاستيك. وهنا فرغت الكينوا بعد، كنت بستخدم لها هذا المقسم بس صراحة صار حجمه صغير وأصلا عميق، ففضلت إني أستخدم هذا اللي يكون أكبر ومو مرة عميق. حطيت بعد معهم مكسرات، عندي هنا لوز مبشور والفشار، بس كلهم جايين بعلب فحطيتهم زي ما هم. طبعا كل شوي أغير الترتيب على حسب وش أفضل، وحتى ترتيب الدولاب ككل يعني ممكن تكون في راسي وأغيرها بعدين، بس مبدئيا هذا الترتيب اللي عجبني. أحب أوزع بكل مقسم فئات معينة، يعني هنا مثلا معلبات، هنا نواشف وزي كذا، بس يعني مو شرط إنه لازم تكون هذه فئة وما تطلع منها. إذا في شيء زاد أحطه هنا، خصوصا الواحد أحيانا يقضي فتزيد الأغراض. ولو احتجت إني يعني أشتري مثلا مقسمات بالمستقبل زيادة، مثلا مقسم زايد للمعلبات أو لأي شيء ثاني، عادي ممكن أجيب، لأن عندي مساحة يعني بالدولاب تحت. وهنا سناكات، قلت بدل ما أخليها بكراتينها وأكياسها ودي أوزعها بمقسمات تكون أرتب بكثير، فوزعتها بهذا المقسم. وبعد نفس الشيء بالنسبة للعصيرات، لكن قررت بالنسبة للعصيرات إني أحطهم بالثلاجة. آخر شيء بهذا المقسم حطيت السكر الصحي والقهوة. السكر الصحي إن شاء الله ناوي أفرغه بعلب. وحطيت بعد معاهم سناكات لأن المقسم الأول ما كفى. وهذا آخر مقسم حطيت فيه باقي الأشياء، حبيت إنه كبير وعميق فيكفي كذا الأشياء اللي منها مكان صراحة. وآخر شي فرغت الرز بهذه العلبة اللي أخذتها. خلصت ترتيب دولاب الأكل. طبعا حقت الدولاب هذه خلصت، كان المفترض أجيب أكثر من وحدة بس أنا ما جبت إلا لفة واحدة فما كفت. هذا اللي بقى منها بس يكفي نص الرف اللي تحت، يعني حتى مو رف كامل، فبعدين راح أجيب زيادة وأكملها. هذا الرف اللي خلصته تماما. حطيت هنا سناكات، هناك المعلبات، هنا أظرف الشوربة، النواشف، وهذه معلبات العدس وبذور الشيا والكينوا والفشار. هناك الكراتين حقت الجيلي دريمويب وكذا. هنا تكملة سناكات، مقرمشات زيتون، مكسرات، سكر صحي، قهوة سريعة التحضير. السكر الصحي أحب أفرغه بعلب قزاز بس ما عندي الحين، مرة صار أرتب من حوسة أول، كل شيء كذا واضح وين مكانه. تحت الرز والمكرونة وحليب مجفف وباقي الأشياء اللي ما لها مكان زي الملح، الدقيق وكذا وبس. هذا مقسم العصيرات، قررت إني أحطه بالثلاجة. هذه استخدمها لفطور نواف بالمدرسة. الأيام اللي فاتت صراحة كنت أجهز فطوره بالليل وآخذ واحدة من العصيرات وأحطها بالثلاجة عشان بكرة إذا حطيتها بشنطتي يعني على ما يجي وقت الفطور تكون دفت وبنفس الوقت مو مرة حارة، عرفتوا. لكن الحين فكرت إني جبت هذا المقسم أحطها زي كذا وأحطها بالثلاجة، أسلي مني كل يوم أحط حبة واحدة بالثلاجة، خاص كلهم يكونون بالثلاجة. أحب أجيب له صراحة عصيرات KDD لأن السكر فيها يعتبر يعني مو مرة كثير، فكويس كفطور المدرسة. طبعا بما أن هذا الرول عندي يعني أحتاج زيادة، راح أكمل باقي الدواليب بعدين فيديو ثاني، أصير جايبة الكمية المناسبة وأكمل كل شيء. فلهنا وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى أن يكون عجبكم. لا تنسون تضغطون على زر الإعجاب وتشتركون بالقناة. أشوفكم إن شاء الله بالفيديو الجاي، في أمان الله.